ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ترى لو ما ترى بقد الحصل بيه، الكاتمني الغلط منه صلف ويقول شعليه، وغضيت البصر علا سمعت تطيح، ومو بس الاصابع عاض رجليه. يوسف ما غلط بس شال حمل الذيب، وانا المو نبي بس دافع الدية، شايل من ترافه بكثر جنح الطير، خجل حتى الفراش يوكر علي. كرهتك ما اريدك عندي ثار وياك، انت اول هدم لي عيب راعيه. من يثمر العاقول ويحمل عسوق، ذاك الوقت نشريك ويصير لك سوق. شو تسوي ما ثق بيك ما توفي بعدين، الكوفة كم مرسال ودت للحسين وتالي غدروا. Feda edeyim. Yürüdüğün